السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطر، اللهم من كان منا مهموما ففرج همه، اللهم من كان منا مديونا فاقض دينه، اللهم من كان منا مريضا فاشف مرضه، اللهم من كان يرجو صلاح ولد فأصلح له ولده، اللهم من كان يرجو سعادة مع زوجته فأسعده بزوجته، اللهم من كانت له حاجة عندك يا رب العالمين من حوائج الدنيا أو الآخرة فعجل له بها عاجلا غير آجل، اللهم اجعل هذه الدقائق تشهد لنا عندك يوم القيامة. اللهم لا تصرفنا من هذا المكان إلا وقد قلت لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. يا أحبابي، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم، وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله تعالى. ذكر الله تعالى أفضل من هذه الأمور كلها، هو أزكى الأعمال وأرفع الدرجات، وخير من إنفاق الذهب والفضة، وخير من الجهاد في سبيل الله. نعم، وخصوصا في مثل هذا الزمن الذي كثرت فيه الفتن وكثر فيه الجدال بغير علم، حتى إن كثير من الناس لا يجلس في مجلس ساعة وساعتين وساعات وهو يجادل. وينبغي للمسلم أن يعلم أن هذا الذكر من أيسر العبادات، فأنت تستطيع أن تذكر الله قائما وقاعدا وعلى جنبك وفي سيارتك وفي عملك وفي بيتك وفي السوق وفي جبل وفي وادي، ومتطهرا وغير متطهر، على أي حال تستطيع أن تذكر الله عز وجل. ثم إن فضل هذا الذكر فضله عظيم. الله عز وجل يقول: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. فلاح، كثرة الذكر هي سبب للفلاح. وأيضا يقول: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. كم من إنسان الآن قلبه غير مطمئن، غير سعيد، يبحث عن سعادة بمال، بمنصب، يعني طلعات، بسفر، والسعادة يا أخي هي في طمأنينة القلب، وطمأنينة القلب لا تكون إلا بذكر الله. وأيضا يقول في صفات المؤمنين: وإن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وقال في آخر الآية: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وفضائل الذكر ذكرها الإمام ابن القيم في كتابه الوابل الصيب يا أحبابي، وقال: إنها تربو على 100 فضيلة، عد منها 78. أين أنا وأنت عن هذه الفضائل؟ لماذا لا يشتغل الإنسان في مثل هذا الزمن بذكر الله عز وجل؟ لو اشتغلت ساعات، هل يعني يستوي من يذكر الله ومن لا يذكر الله؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره كمثل الحي والميت. كأن هذا حي وكأن هذا ميت. إذن يحرص الإنسان على كثرة ذكر الله، وخصوصا في زمن الفتن. العبادة في الهرج كهجرة إلي، كأنك هاجرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وترى لن تقنع الناس ولن تهديهم أبدا مهما جادلت في المجالس أو تكلمت، لكن اشتغل بذكر الله عز وجل ينفعك عند الله عز وجل. وسأذكر لكم 3 أذكار وفضلها عظيم. والأذكار كثيرة، والذكر نوعان: ذكر مطلق وذكر مقيد. فالذكر المقيد أذكار مخصوصة بأمور معينة ومناسبات محددة، كذكر عند الدخول إلى المسجد والخروج من المسجد، وأذكار الصباح وأذكار المساء وقبل الأكل وبعد الأكل. أما الذكر المطلق فهو أن تذكر الله على أي حال وفي أي مكان وبأي عدد. والأذكار 3 أولها الذي ورد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم:
حيث قال صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة، كانت له كعدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 خطيئة، وكانت حرزا له من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي، ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه. انظر إلى هذه الفضائل الخمس، كأنك اعتقت 10 رقاب. ترى الذكر هذا يمكن ما يأخذ له 6 دقائق 7 دقائق. ويعني يروى عن بعض العلماء عندنا هنا الذين توفاهم الله كالشيخ بن باز والشيخ بن عثيمين أنه لا يقوم من مصلاه بعد الفجر إلا وقد جاء بهذا الذكر، من بين أذكار كثيرة يحافظ عليها، لكن ذكر يعني كأنك اعتقت 10 رقاب. كم يعتق الرقبة يا أخي؟ انظر إلى الناس الآن كم يتعبون من أجل يسمح إنسان أو يعفو عن إنسان، يتعبون ويبذلون ملايين ويبذلون يعني جاه وهذه رقبة ليست المقصودة، لكن كأنك أعتقتها من الرق. وأيضا يكتب لك 100 حسنة، ويحط عنك 100 خطيئة، وحرز، أنت في حرز من الشيطان يومك ذلك حتى تمسي. وما في أحد أفضل مما أنت عليه إلا رجل زاد على ما قلت. ويعني العلماء الذين لهم علم ولهم ذكر، الشيخ أبو إسحاق الحويني يقول: أنا لا أكتفي بال100، يقول: زد أبو 200 أفضل من أبو 100، ومن قالها 500 فهو خير من أبو 200. فأنت أفضل إنسان عند الله. لو قلنا من أفضل إنسان هذا اليوم في يعني هنا في أبها مثلا، هذا اليوم في هذا الذكر بالذات، من الذي قاله 200 مرة 500 مرة 1000 مرة؟ ترى التفاضل عند الله يا أحبابي بمثل هذه الأمور وبمثل هذا الذكر. الذكر الثاني يا أحبابي هو الذي ورد في قول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت كزبد البحر. زبد البحر هذا لا ينتهي، لا ليل ولا نهار، على طول مستمر. لو كانت ذنوب الإنسان مثل هذا الزبد وقال هذا الذكر 100 مرة حطت خطاياه. ثم أيضا فيها فضل آخر، هذه سبحان الله وبحمده، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة. يعني من قالها 100 فله بها كم نخلة في الجنة؟ 100 نخلة. وهي من الأذكار التي تقال في الصباح 100 مرة، وفي الليل في المساء 100 مرة هذا الذكر. فلو قلتها 100 مرة الصباح و100 مرة في المساء، في اليوم كم؟ 200، لك بها 200 نخلة في الجنة. يعني في الشهر كم؟ 6000 نخلة لو واظبت على هذا الذكر، وخطاياك تحط. فضل عظيم. الذكر الثالث يا أحبابي حتى لا أطيل عليكم هو 4 كلمات التي هي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ورد فيها أحاديث، وهي قول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الكلام إلى الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا يضرك بأيهن بدأت. يعني ميسورك، بس 4 هذه أحب الكلام إلى الله عز وجل. وأيضا في الحديث الآخر يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا أنا أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. طيب ماذا طلعت عليه الشمس يا أحبابي؟ والله ترى ممكن أننا نعرف المجموعة الشمسية هذه أو ما إليها وكواكبها، لكن فيه مجرات أخرى وأفلاك أخرى لا يعلمها إلا الله عز وجل، خير من هذه الكواكب وهذه الأفلاك وهذه الأقمار والنجوم والشهب والنيازك. كل هذه 4 كلمات. أيضا في حديث آخر في فضلها هو وصية نبي الله إبراهيم لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء والمعراج، حينما التقاه في السماء السابعة وقال: يا محمد أقرئ أمتك مني السلام، وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. غراس الجنة يعني إيش؟ شجرها. تبغى تغرس في الجنة شجرة، عليك بال4 كلمات هذه: سبحان الله والحمد لله
ولا إله إلا الله والله أكبر. ومن الذي أوصى بهذا الكلام؟ أبو الأنبياء وسيد الحنفاء، وأرسل هذه الرسالة مع أفضل خلق الله، أفضل الأنبياء والمرسلين، ثم جاء بها إلينا غضة طرية. يا أخي كم معك شجرة اليوم في الجنة؟ كم قلت هذه الكلمة؟ يا أحبابي استحوذت علينا الدنيا حتى إن الإنسان يذهب مشوار ساعة ويرجع ساعة، يمكن ما قالها ولو 10 مرات. إذن ينتبه الإنسان. أيضا حديث آخر في فضلها هو أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بشجرة يابسة الورق فضربها بعصاه فتساقط ورق هذه الشجرة، فقال لأصحابه: إن الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر لتحاط من ذنوب العبد كما يتحاط ورق هذه الشجرة. يعني حتى ذنوبك، لك شجر في الجنة وذنوبك تتساقط، وهي أحب الكلام إلى الله وخير لك مما طلعت عليه الشمس. والله فضائل كثيرة. إذن احرص. عندك ذنوب، من الناس يستطيع أن يقول ما عنده ذنوب؟ يا أحبابي نذنب في كل لحظة، جوارحنا السمع والبصر واللسان، والإنسان حتى ممكن أنه يهم فلذلك احرص على مغفرة ذنوبك. أيضا حديث آخر في فضل هذه الكلمات وهو قول النبي صلى الله عليه وسلم: خذوا جنتكم لأصحابه، خذوا جنتكم. قالوا: أمن عدو يا رسول الله؟ قال: خذوا جنتكم من النار. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، فإنهن يأتين مقدمات ومعقبات ومجنبات. يوم القيامة يفر الوالد والوالدة والقريب والبعيد، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. لكن من الذي يحميك من نار جهنم؟ من الذي ينقذك وأنت يعني تعبر على هذا الصراط يعني الصعب المرور عليه؟ من الذي يحميك من يمينك ومن شمالك ومن أمامك ومن خلفك؟ هذه الكلمات الأربع فأكثر منها. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر تأتيك مقدمات ومعقبات ومجنبات. والله إن هذا فضل عظيم. الحديث الأخير في فضل هذه الكلمة يا أحبابي هو قول النبي صلى الله عليه وسلم لذلك الصحابي الذي جاءه فقال: إني لا أستطيع أخذ شيء من القرآن فأخبرني عن شيء أعمله. قال: قل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. حتى الذي يصعب عليه القرآن يكثر من ذكر الله. في ناس الآن يقول: أنا والله أمي ما أعرف شيء من القرآن، ما أعرف أقرأ في المصحف. وبعضهم يقول: أنا أعرف قل هو الله أحد، اقرأها كررها. كلام رب العالمين أفضل الذكر، القرآن أفضل من الذكر، والذكر أفضل من الدعاء، هذا على العموم. لكن قد يأتي في حالات المفضول يكون أفضل من الفاضل في بعض الأماكن وبعض الأوقات. لكن احرص على كثرة ذكر الله عز وجل. يا أحبابي ذكر الله فضله عظيم، ومن أراد أن يعود إلى فضائله بتوسع فليقرأ كتاب ابن القيم الوابل الصيب. وهذا الكتاب لا ينبغي لمسلم إلا أن يكون في بيته. هذا الكتاب من أجمل الكتب في فضل الذكر. سأل الله الذي جمعني وإياكم في هذا المكان أن يجمعنا في الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك إيمانا نجد حلاوته في قلوبنا. اللهم إنا نسألك خشوعا في صلاتنا. اللهم إنا نسألك غض أبصارنا عن الحرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فرج عن إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم فرج عنهم في غزة، اللهم فرج عنهم في السودان، اللهم فرج عنهم في سوريا. اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا. بيض الله وجوهكم على حسن استماعكم وإنصاتكم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.